معك مليح ما. المهم قلت لك رفدونا بالعشرة ولاو يدونا لهذا الشالوتي تاع السيادة. المهم انا ركبت مع هذوك 10، قعدت واحد يسوق بيك واحد ربع ساعة في البحر، ولا تشوف هذاك الشالوتي تاع السيادة مقاري في القلب، ما يكونش مقاري جابد داك معايا. ولاو يركبوا فينا، انا ركبت، واحد شد لي مد لي يدو، قص يدي هكا طلعت ايا، ونسمع كاع يعيطوا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. انا حسيت روحي راني في الرسالة، حسيت روحي راني في الحرب، ما فهمت والو. وهما كاع عراقيين وايرانيين، انا ما قبضت في جدها والو، وكاع يذبحوا. انا ماكش شحال من واحد كان راكب، كانوا راكبين في 100 واحد يذبحوا. وصاحبي انا قلت هذا الحرب، كنت نقارع غير في الناس يجبدوا هذاك الرمح والسكاكين ويبداو يقتلوا فيا، ما فهمت والو. قلت انا مع من راني؟ مع بني كلبون، مع بني هجرس، لانه ما نحكي لك واش داروا هذوك العراقيين بني هجرس، ما نحكي لك واش داروا. انا جايك في الطريق. الله اكبر، شوفوا كاع. المهم طلعت خلعوني بهذيك la voix في الليل، راك معايا في الليل والحس بزاف. انا طلعت كيما هكا، هما اللي يطلع يقولوها في الليل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، يقولوا la marine كاع بلي ارواحوا رانا هنايا، رانا رايحين نحرقوا، ارواحوا دونا. هما يقصدوا جي ارواحوا رانا رايحين نحرقوا، ارواحوا قبضونا. هذا واش بغاو هما. هذه هي. المهم انا خلعوني. المهم ركبت معاهم كيما هكايا، قعدت نخزر نشوف في ناس كيما نقولوا jamais شفتهم في حياتي، ياك معايا، جايين من العراق، من التشرد، من الفقر، من البطالة، من كاع صوالح، كي شغل وجوههم مشرارين، قسما بالله غير وجوههم يقطر منه الشر، ما على باليش علاه، ما ارتحت لهمش. وكنا حنايا زوج les Algériens، اسمع، وهما كانوا في بزاف كاع شيعه، كانوا في 100 واحد، وحنايا غير انا و Algérien واحد صغير كان عمره 19، وانا ذاك الوقت كان عمري 24 سنة. الله يبارك. ايا المهم وهما عندهم العراقيين الا تعرفهم، عندهم هذيك تاع السيد ما السيد دوكاك معايا. صح. ايه. السيد هو زعما الرجل يقول لك من اهل النبي، ويقول لك هو اللي لازم يقادروه، وكي يجي كاع ينوضوا يخمسوا معاه وتشكوبي. وكانوا معنا جماعة واحد 10 ولا من هذو السيد، كاع يقولوا لهم السيد السيد داك معايا تاع الشيعة زعما يقادروهم وكاع كيما نقولوا واحد كيما امام. المهم يسلموا عليه وكاع روح استغل. ركبنا في ذاك البوطين. المهم كي ركبوا كاع الناس وكاع كينيا، ديمارينا به واحد النص ساعة، واحد الساعة نص ساعة، وحبس بينا خسر. او لو لو في وسط البحر، في وسط البحر خسر، وفي المحيط الهندي، ماشي زعما راك رايح لاوروبا 36 ساعة ولا دير حسابك. كانت مازالت لنا جبده تاع طريق، مازالنا كانت مازالت لنا بالك واحد 10 ايام في البحر، راك معايا، باش ندخلوا برك للمياه الاسترالية. على محمد جبده يحكي لك على جبده. الله على محمد. انا شو خممت؟ قلت هذا يوصلنا لاستراليا، قلت والله ما يوصلنا، قلت هذا مادام خسرنا الساعة الاولى، قلت هذا ماش راح يوصلني، راك معايا؟ اه معاك. هذا الحساب اللي درتو. ايا ومن بعد كي جاو واحد les jeunes صغار مصغر، جاو بواحد الفلوكه، واحد دخل تحته، واحد في الموتور، واحد منا. المهم صنعوه، ما على باليش واش داروا له، عاودوا قلعوه وبقى يمشي بينا، راه يمشي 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 بينا. المهم لا علينا، كي جينا مقلعين صرات مشكلة. كاين هو الشالوتي ذاك تاع الصياده، فيه واحد الفتحة في الوسط تاعو، كاين واحد الفتحة carrée، راك معايا، اللي تدخلك لقلبو، وين يحطوا l'essence ويحطوا الحوت وكاع كاين، ياك معايا؟ فهمتك. كيما نقولوا فيه الريحة تاع الحوت وريحه l'essence بزاف. المهم جاو هذوك السيد هذوك تاع العراق الاكابر فيهم، قال لك يا ناس، قال لك لازم تهبطوا كاع تحت جوا، هما يقول بلغتهم، يقول لك اهبط جوا السفينة، معايا، يقول لك جوا، ادخل جوا. دخلوا كاع الناس، الايرانيين دخلوا، الايرانيين ما كانوش بزاف، كانوا بالك واحد 15 واحد ولا ما يفوتوش 15. دخلوا الايرانيين، دخلوا العراقيين، دخل هذاك الطفل الصغير اللي كان معايا في عمره 19، كان يقرا، دا العطلة وعمو بحثوا معايا، شايف، كان يعيط لي يقول لي روح با ما يحقروهش وكاع يروح معاك. المهم كان معايا هذاك، بقى ساكت، هبطت معاهم وانا هبطت معاهم فاني كي تحت في قلب البوطي. ومن بعد انا كي شغل انسان ما نقدرش نقعد في بلاصة مغمومه، ننخنقك، شايف. نبغي نتنفس، نبغي يا. المهم كي دخلت لداخل، ريحه السردين وريحه الحوت مع ريحه l'essence كي شغل قتلوني، ما قدرتش نصبر، راك معايا؟ يا لطيف. ما قدرتش نصبر. شا درت؟ ما درت والو، طلعت راسي برك، طلعت راسي من هذيك الفتحة ال carrée اللي دخلنا منها، طلعت راسي بان نتنفس. هيا حتى نشوف في 10 يذبحوا ليا، ادخل جوا، ادخل جوا، يذبحوا ليا، انا مش قادر نتنفس وهما الفوق معايا، هما قاعدين في برد الحال، برد الحال قاعدين، الريح يضربهم والسخانه في الاندونيسيا العام، معايا، العام سخونه، ما تقدرش ت respirer. اسمعني جايك، كي قال لي ادخل جوا، دخل جوا، خي فم فم خدمتها في راسي، انا عندي تفكير مليح شويه، فم فم خدمتها في راسي. شا قلت؟ قلت هذا وين ركبنا ولا يقول لي ادخل جوا، ونسمع له الهضرة وهو راه قاعد الفوق وانا قاعد تحت ننحرق. قلت هذا لو كان زعما نسكت له راح يدير عليا السلطة وراح يعقد عليا، راك شا كيفاه؟ 10 ايام. وانا هذيك اللي ما نبغيهاش. انا في حياتي عايش كامل وانا حر، jamais واحد دار عليا السلطة ولا واحد امرني. ملي كنت صغير عايش وحدي، عايش براري، عايش في الغيوب، كنت نبات في الغابة في شلف، كنت نبات partout كي كنت صغير. المهم ايا شا قلت له انا؟ قلت لهم انا طلعت زدت خرجت كاع كينيا، وقفت الفوق وقلت لهم الراجل فيكم يجي يهبطني جوا. قلت لهم انا يسموني قاتل ولا مقتول، كاين ربي سبحانه وكاين البحر، وهكا قاعد نعرش. قسما بالرب المعبود، ربي راه شاهد، ونجيب لك المصحف نحلل لك فيه، وكاين صوالح مسجلين. انا علاش انا قلت معليش يقتلني بصح ما ديرش عليا السلطه، اقتلني نموت بصح ما ديرش عليا السلطة وانت ظالم تظلم فيا، راك معايا؟ الله اكبر. انا قلت معليش نموت يقتلوني ولا واحد يجي يعقد عليا يدير عليا السلطه، هذه ما تصراش. المهم انا قلت لهم هنا كاين البحر وربي سبحانه، ما كان لا بوليسيه لا والو، قال العدل والعداله، عدالة الاله. قلت لهم تبغوا تخرجوا علي راس راس، تبغوا تتحاموا علي تقتلوني، doesn't matter. قلت لهم المهم نهبش واحد ولا زوج فيكم، انا هكا تربيت. هذه لا دخلت في bagarre في جماعه، هبش واحد ولا زوج، نحيلو وذنه ولا نحيلو نيفو ولا نحيلو عينو. ايه المهم اي المهم ما صرا والو. جاء من بعد فم فم انطق واحد الايراني من تحت، من الشيعة من الاحواز، هذو الاحواز يهضروا العربيه، راك فاهم؟ ايرانيين ولكن يهضروا الايرانية والعربيه، كاين ناس بزاف يعرفوهم. انطق واحد يسموه محمود، هذا محمود معذبينه في ايران، مقطعينه كاع من ظهره، ومن بعد شفت ظهره كاع مقطعينه من ظهره كاع. شا قال لي؟ قال لي ليش كنا سكتنا وانت تتكلم؟ قلت له انت اسكت شيطان اخرس الله يسهل عليك. قلت له انا نتكلم، قلت له انا ما يجيش يحقرني، قلت له لا. روح روح، اهدر اهدر ناصر، كمل. هذا الطفل اللي كان معايا في عمره 19، هذا الجزيري دروك راه في عمره 25 ولا 26 سنه، راه كبير ويشهد، مازال حي وراه هنا بالغالي. صديق صديق، اهدر صديق، partage خوتي، partage مع ال partage. المهم اخويا قلت لك بغاو يديروا عليا السلطة ما قدروش، ومن بعد كاين هذا دوك يجي دوك يجي هذا قلت لك هذوك السيد ده المشايخ تاعهم. نصرو. او يتكوبا او يتكوبا او يتكوبا او يتكوبا، راني نشوف فيه يتكوبا. دروك رانا نسمعوا فيك، اهدر اهدر. المهم قلت لك النهار الاول هذاك درت معاهم التعراش، تفاهموا ما بيناتهم باللي واحد ما يجيش يهضر معايا. قال له، قلت له انا مانيش عراقي، انا جزائري. قلت له انا وحدي، انا ماني تابع حتى الواحد. قلت له انا تابع ربي سبحانه، قلت له انا تزيري، قلت له انا مانيش عراقي دير عليا السلطة، انت السيد والاخرين ماشي سيد. المهم تفاهموا ما بيناتهم، قالوا باللي هذوك الجزائري ما تهضروش معاه، هذاك مقود قال له خليه يدير واش يبغي، راك فاهم؟ ايوا من ذاك اليوم راقد الفوق، فوت المدة كامل وانا راقد الفوق، ما هبطتش كاع تحت. من هما شايف؟ المهم لا علينا. في البحر صراو بزاف صوالح في البحر، ومن بعد كي مشينا زاد مشينا واحد اليومين 3 ايام، عاود خسر بينا في الطريق، حبس. لطيف. حبسنا في واحد البلاصة حدا en face واحد الجزيره خاوية فارغه، حبسنا فيها من الفجر الغدوه، من ذاك الفجر وحنا حابسين في بلاصتنا، و tellement l'humidité وكايكينيه والماء مالح، parce que في الليل الماء كان يطلع علينا، الموجه تضرب لك في وجهك تشباخ، الماء يطلع في الليل، راك معايا؟ الموجه بزاف، وفي النهار البحر calme. البحر في النهار ندعو ربي باش في الليل ندعو ربي باش يطلع النهار، باش ما تضربناش الموجه، ما يهلكش البحر، parce que في الليل دائما هالك المحيط، راك شايف المحيط الهندي. راني فاهمك. في البحر في الليل، المهم في الليل ندعو ربي باش يطلع الصباح، وكي يطلع الصباح نبداو ندعو ربي باش تجي المغرب، باش تنقص السمش شويه، parce que السمش قعرتني. الايرانيين هذوك الرواجه وجوههم ولا يتجلف، تقول حنوشه، ولا الجلد تاعهم يتجلف يطير. انا سمر نحرقت غير منها، مازالها هنايا، مازالها كحلة ذوك. قلتها لي. غير منها برك من السمش. نحرقت منها. المهم الناس كاع ولاو اللحم تاعهم يتبدل، ولاو يطير الجلد تاعهم، ولا يطير، tellement السمش حارقه، وما كان حتى حاجة تحميك على السمش، ما كان لا parapluie لا حتى حاجة تغطي، ما كان كاينه بلاصة صغيرة مغطيه، كاشين فيها واحد 50 واحد متلاظين فيها، شايف؟ هذا يدمر في هذا. لا بالله. وكانوا معنا نساء، هاك معايا، كانوا معنا نساء عراقيات ايرانيات، كانوا معنا ذراري صغار في عمرهم عامين، كاين اللي في عمره عامين دروك كبر، راه في عمره 10 سنين ولا شحال، وراه يهضر l'anglais. الله يبارك، الله يبارك. وليد عراقي، ياك شايف؟ ايه، ايوا بعد تكملنا من بعد كي خسر بينا البوطي هذاك من الفجر للفجر، وحنا نستناو في فلوكه صغيرة تجي، parce que هما المهربين عصابه. نصرو، نصرو، اسمح لي، نصرو، احكي لي بال détail. وحده من وحده، احكي لي قصة من بال détail، ايوا. المهم انا نحكي لك باختصار، ما نقدرش نحكي لك على واش صرا كل يوم، parce que هذه 14 يوم، 14 يوم في البحر، ماشي نهار ولا زوج، راك فاهم؟ ما نقدرش نحكي لك بال détail، لو كان نحكي لك بال détail منا على 6 شهور وما نكملوهاش. معليش، انا معاك، انا قعدت معاك اليوم حتى 6 تاع الصباح، لكن نرقد هكا ونسمع. المهم اهدر. المهم حبس بينا، نحكي لك باختصار شويه، حبس بينا البوطي وقعدنا من الفجر للفجر، وهما عندهم المهربين عصابه، عندهم partout الناس، عندهم contact partout في الجزيرات وكاع. المهم هما داروا contact تاعهم، بحثوا لنا اللي اقرب جزيره، واحد من اقرب جزيرة لينا قعد باش وصل عندنا، قول من المغرب للغدوه من ذاك، من الفجر الغدوه من ذاك الفجر باش وصل عندنا. 24 ساعه، يا لطيف يا لطيف. باش وصل عندنا برك، باش يسقم لنا البوطي، سقم لنا البوطي. ماشيين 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 ماشيين، المهم مشينا، صراو بزاف صوالح. imaginez نهار الاول شعطاوني ماكله، وهما كذابين المهربين، طحاحنا مرخص. علاش؟ نقول لك علاش. يقول لك كاينه الماكله، كاينه، يبني لك الجنة في قرقور القط، راك معايا؟ يقول لكش باللي ما كاش الماكلة وكاع، يقول لك كاين الماكله، كاين كلش كاين، يقول لك الحاجة اللي تحوس عليها في البوطي كاينه، راك معايا؟ معاك. خلي خلي. imaginez شطاوني ماكله نهار الاول. شطاوك شطاوك؟ حبه بيض مغليه. لا حول ولا قوة الا بالله. من ذيك الحبة تاع البيض ما زدتش كليت حتى الغدوه من ذاك وقت الفطور. عطاوني هكا، استغله، كمشه تاع روز، روز حرفي حرفي، ما فيه لا حتى حاجه، روز بالماء ويعطيك شوية ملح، هذا مكان. هذه نهار الزوج 24 ساعه. ها راك معايا؟ والماء عندنا les jetables، كاين واحد الكيسان تاع مبلعين cachetés فيهم الماء، في l'Indonésie يتباعوا، يديروا 4 دورو، راك معايا؟ تجي ال type تاعها تثقبها وتشرب منها. الماء كان شوية في اليامات الاولى كان كاين، ومن بعد قلال، ومن بعد انقارض كاع الماء. ومن بعد كان جاب بحثوا لنا واحد البوطي واحد اخر. بعثوا لنا واحد ال botée واحد اخر جاب لنا الماء. و imaginez ذاك ال botée الصغير شحال مشى معانا، ال botée الصغير جاب لنا الماء ومشى معانا 4 ايام في البحر، هو يمشي مورانا 4 ايام، هو يمشي مورانا. حتى انا حرت فيهم هذوك les Indonésiens، courage، والله غير courage. bye bye، nothing. ومن بعد كمل. دقيقة بالخفاية، تقول لي المرأة شاك بيت تاكل، وراه وقت الفطور، ها whatever whatever. ديري chicken، ديري كارانتيطا، ديري البغرير، ديري حموم. les hommes، ولا غير les hommes، ولا غير تحية نصرو، ولا غير whatever you wanna do، just do. ولا غير نصرو، vrai les hommes، vrai ما كانش. اي sandwich tuna، you think I'm homeless؟ sandwich tuna، كيف؟ الله يرحم باباك، انا عندي 7 سنين انا ناكل sandwich tuna، الله يرحم الشوابين، ما تمسخري بيا. بالعقل نصرو، بالعقل نصرو، بالعقل خويا. انا مرتي قوريه، قلت لها نهضر معك بالجزائريه، فهمتي؟ فهمتي؟ لا ما فهمتيش؟ لا لا فهمتي. لا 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 لا. قلت لها علاش؟ قلت لها parce que انا راجل عليك. قلت لها كيفاش انا قعدت في بلادك سنين تعلمت اللغة تاعك، انت علاه ما تعلميش اللغة تاعي؟ قلت لها والله ما نزيد نهضر. بس فهمتي؟ فهمتي؟ ما فهمتيش؟ لا لا فهمتي. بلاتي بلاتي بلاتي، تفهم ان شاء الله باذن الله. ايوه كمل لنا، خلينا المسكوتي، كمل لي. انا القصة هي كلمة انتغاث قصه. المهم القصة قلت لك هذوك على بالك علاش مشاو معنا 4 ايام؟ من بعد نقول لك علاش، كي نوصلوا للقصة هذيك ونقول لك علاش. نحكي لك شوية واش صرا في ال botée واش ما صراش، راك معايا؟ ال botée انا كمل، انا كمل لي، صح مازال مازال. المهم نحكي لك صوالح من اللي صراو شويه. المهم الماكلة ما كاش، الاخر الروز ما كاش. كان كاين واحد النيبالي، هذاك النيبالي طفل صغير من نيبال، le seul هو نيبالي، يشبهوا لل Chinese، يشبهوا للشناوك، معايا؟ اه معاك معاك. تاع النيبال. المهم هذاك النيبالي حقروه parce que هو النيبالي وحده في ال botée، وهو مسكين essaye باش يحرق الاسترالي 6 مرات وما وصلش، 6 مرات هو essaye، خطرات يغرق يغرق، شحال من خطره يغرق، يسلكوهم ويدوهم la marine، يدوهم l'immigration تاع يدوهم تاع l'immigration. شحال من خطره 6 مرات هو essaye يحرق ما وصلش ويغرق وكاع، معايا؟ اه. المهم ربي نجاه والاخر السبعة من المرة وصل معايا السبعه. المهم هذاك النيبالي tellement حرق بزاف مع العراقيين وظلموه وحقروه ولا يكرههم، ماك معايا؟ سمعتني؟ سمعتك سمعتك، كان نسمعوا فيك، هذا انت. هذا النيبالي tellement حقروه العراقيين في الحرقات تاوعو الستة اللي من قبل، كانوا عاقدين عليه مسكين، يكرههم ولا قاعد وحده مسكين كيما الحمامة وما يهضر مع حتى واحد، ما يهضر مع حتى واحد. الا عطاو له الماكلة عطاو له، ما عطاولوش يبقى ساكت. ايا من بعد روح ليه، هضرت معاه ب l'anglais، انا كنت نهضر l'anglais قبل ما ندخل لاسترالي. قلت له على قاعد وحدك وكاع، قلت له come talk to me. ايا كي هضرت معاه ب l'anglais خلع، قال لي انا جيت، قال لي jamais شفت عراقي يهضر l'anglais. قلت له انا مانيش عراقي، قلت له انا Algérien، قلت له هذو اللي راهم معانا ما نحملهمش. فرح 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 فرح، واحد الفرحة ما تصورش كيفاه. ومن بعد ولا صاحبي، وليت نقصر معاه غير هو ب l'anglais، ياك معايا؟ و même temps يجوا واحد الشياتين يبغوا يضربوا لي الشيته من العراقيين، parce que انا نعرف نهضر l'anglais، يقول لك نصرو يعاوننا في ال camp ب l'anglais، يترجم منا وكاعك، معايا؟ ولاد القومي روح، انا معاك. ومن بعد ولاد القومي ولا كاع يشكموا لي، من بعد البابور كامل ولاو يشكموا لي على جا كي نهضر l'anglais. ايه المشلوق، إيه روح. على جا كي نعرف اللغة ولاو يشكموا لي. وليت نهضر نجيب له الماكله، انا نفرض عليهم، نقول لهم عطوا له الماكله، انا نعرش لهم عليه وكاع كينيه. المهم نحكي لك حاجة واحدة اخرى صرات لي انا en personne. واحد اليوم عطشت والماء ما كانش كاين، كان قليل، 48 ساعة ما شربتش الماء. وفي ال chalutier كانت كاينه واحد الكوزينة صغيرة من اللور وفيها تواليت، فيها تواليت، فيه باب صغير فيها كيما نقولوا فورنو تاع الارض، فيها صوالح كيما هكايا. انا نسميهم اللي حاكمينها نسميهم عصابة المطبخ. هذوك عصابة المطبخ ولاد الحرام، ياكلوا واش يبغوا في الكوزينة ويعطونا احنا الروز ولا يعطونا حبه بيض كيما عطاونا نهار الاول، وحبه بيض عطاوها لنا غير نهار الاول، لا ومن بعد البيض اشتكتوا، انا كاع شفتوا البيض من حتى هذيك البيضة وليت نحلم بها، قلت ها حوجي انا ذيك البيضة وقلعوها لنا. وهما ولاد الحرام كان عندهم البيض وكانوا ياكلوه في الكوزينه، على ذيك سميتهم عصابة المطبخ انا. اي بغا يقول لك صرا تربح. ايه وانا كنت نبغي نقعد ونرقد في فم ال chalutier، نقعد دائما القدام، نبغي نتكسل فما ونرقد فما. المهم عطشت بغيت نشرب، الريقي نشف، قلت نروح لعصابه المطبخ نقول لهم اعطوني الماء، الماء ماشي تاعهم، الماء شراه المهرب لينا كامل. راك معايا؟ مرحبا بك خويا. سمعتني ولا ما سمعتنيش؟ ايه. قلت لك الماء هذاك لينا كاع ماشي تاعو هو. رحت لواحد فيهم قلت له حبيبي، قلت له انا بدي مية، قلت له الله يهدر من قلبه صح لي الصورة هذه. وهدرت معاه مليح، قلت له حبيبي، قلت له راني عطشان، قلت له اعطيني مية، قال لي ماكو مية، قالها لي بالعراقيه، قال لي ماكو مية. قلت له OK. رحت ندور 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 ندور، ومن بعد كي نصيب هذاك اللي قال لي ما في مية يغسل بالماء نقي، يغسل في كرعيه. imagine. الله ينعلو. هذا قول لي كيف ما تهلكش عليه. انا يا لو كان نعرف رافع عنده جيش موراه نهلك عليه. هذا نجيف fuck كما يقول لك الاخر. انا شلفي حربي، انايا انا مانيش خرطي. المهم امير مرحبا بك بخلص مورا تطلع تطلع. قلت له علاش ما تعطيني مية؟ قال لي هذه مية خايسة بالعراقيه، قال لي مية خايسة. قلت له مية خايسة الخايس، قلت له انت خايس يا ابن الكلب يا ابن الحمار، قلت له الطحان من الطحان يا ابن الكلب. المهم حكيت لك هكا petits صوالح صراو في البوطي. المهم مشى بينا واحد القيس 9 ايام وشي سوايع، ومن بعد كي نقول لك علاش الفلوكه هذيك مشات معنا 4 ايام، على بالك علاه ولا ما على بالكش؟ علاه؟ parce que كانوا معنا في البوطي اللي هربونا الاندونيسيين كانوا 5. شوف القالب كيفاه، كانوا في 5، 3 كبار في العمر وزوج mineurs، زوج les mineurs صغار. الثلاثة هذوك، هذيك الفلوكه اللي مشات معنا 4 ايام، ومن بعد دات 3 مهربين في اخر جزيرة اندونيسيه، اخر جزيرة. فهمتك. هربتهم وخلاو زوج les mineurs كملوا الرحلة. هو فهمتك. وخلاو les mineurs كملوا بينا هذيك 10 سوايع اللي بقات تاع بندخل المياه الاقليمية تاع الاسترالي، كملوا بينا ذوك 10 سوايع les mineurs. راك معايا؟ انا معاك. و les mineurs من بعد مشينا ذيك 10 سوايع، مشينا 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 مشينا، ومن بعد كي دخلنا المياه الاسترالية وانا نهضر الاندونيسيه، فاهم؟ نقدر نسقسي هذوك les jeunes الصغار. نهضر الاندونيسيه، قلت نهضر معاهم بلغتهم، قلت لهم شحال مازال، قالوا لي normalement رانا في المياه تاع الاسترالي، قالنا تقدروا تعيطوا لهم. وكانت عندنا ثورية دير $900، دير بالك واحد 13 مليون ولا 14 مليون، هذيك اللي عند القذافي وعند الرؤساء وكاع اللي تقبض في السماء تحت الماء في الماء. ايه تاع ولاد القومي وجماعته، روح انا معاك المشلوق، روح ولاد القومي عندهم كاع ثورية، عندنا ثورية كيما هذيك. كلوب دي بلان اخ، روح انا معاك زيد. قال لي تعيطوا لهم، تقدروا تعيطوا لهم. ايا وش داروا هما؟ خسروا الفلوكه، خسروها. راك معايا؟ خسروها. قلنا عيط، قلنا عيطوا la marine تاع الاسترالي، قلنا قول لهم بلي رانا في ال danger وكاع كينيا يجوا ليكم هما. وحنا ما كنا لا في ال danger لا والو، parce que كان النهار وكان البحر طابله ذاك النهار، نهار العاشر، نهار التاسع، كان البحر طابله ما صرا والو. المهم هذوك العراقيين كاع بداو قاعد نشوف فيهم نخزر ونقول شوف الخبثه، نقول غير عيطوا في التليفون، قالوا لهم في التليفون عاونونا رانا في ال danger. ومن بعد كي ولاو جايين la marine ولاو يرقصوا. هذيك نقطة واحدة اخرى، خليني نرجع لك شوية من قبل. كي قال لي الاندونيسي، قال لي عيطوا لهم الحكومة تاع الاسترالي، جاو كاع يجروا لي هذوك العراقيين الشياتين، parce que على بالهم بلي نهضر l'anglais، ياك معايا؟ جاو كاع يجروا لي: ناصر حبيب قلبي، يا بعد عيني، يا بعد طيزي، شوف لي، عيط لهذوك la marine وقول لهم رانا في البحر ما تسبش خويا، امالك. danger. قلت لهم البحر طابله، البحر قلت له مو خطير، قلت له وحنا قعدنا 9 ايام في البحر وفي ال danger في الليل وما قلناش خطير، وضروك نعيط لهم ونقول لهم رانا في ال danger، من بعد يجوا يسيبوني نكذب. اه، فهمتك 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 فهمتك. ومن بعد كي يجوا يسيبوني نكذب، يقول لك هضر معانا، قلنا رانا في ال danger وهما راهم مامش في ال danger، ياك؟ اني فاهمك، اني فاهمك. Ça coupe. قلت لهم اسمع، قلت لهم والله ما نهضر معاهم، قلت لهم والله ما نهضر معاهم، عيطوا لهم انتم وهضروا معاهم بالعراقيه، قول له يا بعد روحي، قول له راني في البحر وارواح اديني. الله غير ربي، قول لهم دوك حربوا رواحكم، لا انتم رجال وتحب المشروع. وراه تكوبا قوية نصر. تكوبا نصر، خليه خليه. ما صابوش حل معايا، عيط، قالوا للنيبالي هذاك اللي يهضر l'anglais، قالوا له talk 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 talk، ولا يقول له talk talk talk، ما يعرف والو، يعرف غير talk talk، ولا يقول له talk talk talk. وعندهم الارقام هما تاع، parce que المهرب يعطي لهم الارقام تاع la marine، الارقام تاع كاع، فاهم؟ كاع كاين. اهدر معاهم هذاك النيبالي ب l'anglais وكاع كينيا، شا قالوا لنا؟ قالوا لنا شعلوا ال GPS تاعكم باش نعرفوكم وراكم. position. اي بلاصة راكم فيها. ايا شعلنا ال GPS، اسمع، شعلنا ال GPS خويا، قالنا ربع ساعة نجي عندك، صح ربع ساعة هما كانوا يشوفوا في ال GPS شحال بعيدة، 15 minutes كانوا عندنا، نشوفوهم من البعيد، نقطة صغيرة تشوفها من البعيد هذاك البابور، وجاو بالبابور تاع الحرب، بابور حرب. ال rapide. اسمع، جاو بالبابور تاع الحرب، جابوا بابور حربي اللي فيه اللي فيه السلاح وكاع. حربي واه، حربي واه. الرمادي تاعهم هذاك الرمادي. جاو بواحد حربي وجاو زوج les zodiacs، زوج les zodiacs من اسرع les. شوف سيدي، واحد في الجو معولينو. اسمع، هم سينيالو في ال live طحنا هذو، هم سينيالو في ال live. on s'en fout. اي راك عندي في ال page، قلت لك على جالك ال page هذه نحبسها، نحبسها، انا بغا تروح. ما تحبسها. المهم انت تسوى مش page، تسوى 100,000 اورو، 200,000 euros، fou c'est pas question d'argent. كمل ال live عندي، كملوا حتى بغا تروح. حكاية بكوارط بكوارط، انا نوري لك. عبر عندي هنا، عبر وحكي واش تبغي. بالكوارط بالسيدي، عندي السيدي مريكوردي، عندي كلش الحمد لله. انا كي نهضر ب les preuves. اللي راك تسينيالي. دوك نبدا لك مسألة نبين لك عليكم الحركة، خليني راني مليح. نصرو نصرو نصرو، ما تخرجش من الموضوع، on s'en fout هادو. انت راك عندنا في ال page، راك لا بصح يقلقوني في ال live. ال page هذه، ال page هذه نصرو، هذه ال page تاعك انت، نتاعك انا باس t'en fous. فهمت ولا فهمت؟ كمل الحكاية مع عندنا، كمل، خليهم يسينيالو، على بالنا حتى بواحد حدايا. هذا ولاد القومي هادو السينيالو، هادو ولاد جماعة جماعة جماعه، ديروا les j'aime وديروا. والله غير حشومه عليكم، السيد يهضر صح راكم تسينيالو فيه، هذا عيب وغار هذا. تكون جات مدامه يتكوبا، هم يسينيالو على ذيك راه يتكوبا، راه يقطع كل وقت يقطع. خليه كمل. تي في ميسنجر محمد عباس، محمد عباس désactiver la Messenger. يا جماعة معليش ديروا les j'aime، قولوا les j'aime يا جماعه. قولوا les j'aime وقولوا راهم يعيطوا لك. لا لا، ما مشي يعيطوا لي انا. لا. حتى انا ما مشي يعيطوا لي في الميسنجر. اجلوا خويا، راه ماشي نيالو خويا، الشعب هذا ما يبغيش une histoire كيما صايح يحكي الصح، ما يبغوش خويا. كمل كمل. ماشي نيالو، ماشي نيالو فيه، ماشي نيالو فيه، parce que voilà يقول la vérité والشعب تاعنا يبغي الصح، هذا مكان. voilà هادو électronique هادو ما عندهم ما يديروا. حنا هيا معليش كمل. كمل كمل خويا كمل. Ça coupe ça coupe. والله غير قصة ما شاء الله، زعما انا القصة هذه سيفون نطلع عليه لوسطا يكملها لي راسي وراسو parce que ما كنتش نسمع فيك، انت راك تهدر بصح هي تكتب لي poste، تكتب لي باللي راهي حابسه. هم يسينالو فينا. ما نسمعكش ما نسمعكش، راك تهدر نسمع زوج كلمات ويتكوبا، زوج كلمات ويتكوبا. رانا نسمعوا فيك، نسمعوا فيك، اهدر كمل، اهدر اهدر، رانا نسمعوا فيك. المهم كنا في او يقطع او يقطع، ما خلانيش نهضر او يقطع المشكلة. اقعد هنا كمل كمي وقعد معايا حتى كي تجي. اي مول الشكاره ديروا له globe اخاوتي باي يحبس ال signal تاع تشكوبيا. اي والله غير ندير لكم الشكاره وخلاص، انتم غير تاع الشكاره، ندير لكم الشكاره ما تسالوناش وخلاص. ها الشكاره ما تسالوناش، خلوا الشيطان، خلوا السيد يحكي، خلوا السيد يكمل القصة تاعو. c'est une vraie histoire، هذه ماشي histoire تاع je t'aime tu m'aimes، هذه. انا نهضر على الحرقة مانيش نهضر على ال politique، انا نحكي على الحرقة. علاكم تسينيالي نبدا نهضر على ال politique تسينيالي. واش باش نهضروا على Club des Pins والمشلوق ودقومي واش نهضروا على ال politique حنايا؟ اي هما ماهمش باغيين نبان، هما ماهمش باغيين انا. غير خير هادو ماشي فينا موح. اسمع، هما ماهمش باغيين انا نبان باش ما نضرهمش. دقومي والله غير صاي صاي صاي. انا كمل احترام ال politique، هذا كملنا القصة. جات ال signal، راح ال signal. la marine جات مع زوج فلوكات rapide. la marine جات، روح بس الاول. انت قولي j'aime اخوتي، قولي j'aime ال partage، قولي j'aime ال partage باش نكمل لكم القصة. يرحم والديكم. مانيش نهبطك ونعاود نطلعك. يا وراي تحبسها ايا OK. نهبطك ونعاود نطلعك. OK هبطني وعاود طلعني، هبطني وعاود طلعني. كملي القصة. OK. ال signal راكم دايرين اخوتي، والله العظيم السيد هذا ما شاء الله سو يحكي véridique. انا راكم تينا اخويا، ديروا لنا les j'aime وبارطاجوا له، هذه قصة véridique واش يحكي، هذه قصة غادي ندير وياه كتاب. نصرو قال لك عنده في السي دي، عنده في السي دي، عنده كلش الخوا، والله c'est des preuves. نصرو ماذا بك تكتب لنا numéro؟ كتب لنا نصرو، كتبنا والله يا الخواتي الفريتو واش يحكي لنا هذا، هذا ولد بلادنا عاش في صاي دروك ما شاء الله، تزوج ودارك وقت ودروك صاي عنده حتى الجنسية تما صاي. مكان اللي كان، لو كان اللي يهضر معاه تهبط ليه الستايل تاع تجيبو. عندك ما ديروا له خوتي بلا ما ديروا لنا في المشاكل ومن النواحي. خلوا السيد جدكم، خلوا السيد جدكم يكمل، خطونا من هذا نصرو درنا numéro un نصرو يا الشعب المتقشف، خطينا من خطونا من خطونا من رانا كبار. الله اكبر الله اكبر الله اكبر، bien sûr الله اكبر. السيد واش دار؟ انا والله واحد الناس والله ما نديرها يا جماعة، سمحوا لي، هذه faut beaucoup de courage يا جماعة. لازم تروح l'Indonésie l'Indonésie، تعرف غاشي في l'Indonésie. انا خوكم، هذا خوكم ولد بلادكم، راكم تكانوا فيه علاه normal تعلموا منه كيما الناس باغي تحرق دروك. تسمع هاد l'histoire هذه c'est impossible تحرق على راسك. ها هو منير كان معنا حكى لنا قصتو ودروك نصرو، هادو c'est des vraies histoires، هادو حكاية تاع الصح ماشي خرطي. هذيك الاغنية اللي جاتهم في البلاد كلشي خرطي، لا هذه vraie des vraies histoires. هادو histoires normalement نديرو عليهم فيلم كاع شيفو. يلا غالب كي جا نصرو قليل. non معليش معليش جماعة، بارك الله فيكم. على خويا partagez مصطفى partagez. نصرو كتب لي خويا نطلع، كتب لي نطلع خويا، كتب لي نصرو نكمل القصة، عجبتني ما شاء الله. يا ودي خلي يدوها ال page غيكمل لي برك، كمل القصة. اللي بغا انا غادو نسيبريمي ال page هذه وندير واحدة اخرى. هايا والله اقسم بالله نسيبريميها وندير واحدة اخرى سكاسيه. كاين يقول لك هو يحكي وحنا نتخيلوا، c'est vrai تحكي بس يا جماعة، هو يحكي وانا نتخيل، والله كي يقول لك نتخيل انا يا جماعة في القصة، قصة زعما ما شاء الله. قال لك يطلع في البابور يا جماعة، اسمع الله اكبر، والظلمة ما كان والو، كاين هو وربي وعباك البحر والسماء. والعراقيين جدكم العراقيين، جدكم الشعب متقشف، جدكم مكشر العراقيين كان بالكم والله العظيم يا جماعة. اسمع الله اكبر، عباك بالله مش سهلة، جا الفم اللي يقولها بالكم كيما هكا. الناس ما تعرفهمش. انا صرت نكتب لنا، كتب لنا، اكتب اقعدوا هنايا وبارطاجوا له، partagez. الناس اللي يبغي ال live يطلع باش يوصل ال message تاعو. ال live يا جماعة دير ال live غير خورتي، c'est pas la peine في ال live، نديروا ال live نسمعوا الناس الحراقه ولاد بلادنا اللي خاوتنا بعضنا بعض. هذه c'est une vraie histoire، partagez maximum وديروا les j'aime، غير les j'aime عمرها غير les j'aime كيما هكا. وال globe contre اللي ما بيبغوش الحق، اللي ما يبغوش الحق يبان، هذاك اللي ما يبغوش الحق يبان كيما الشياطين. هذا مكان نصر، اكتب لي خويا، اكتب لي خويا نصرو ونطلعك. حبس هذه l'histoire كي جات la marine، l'histoire حبست كي جات la marine. la marine جات مسكينه وقعدت تسمى. ليش هذه ما نحوجي كلشي نصرو اكتب لي خويا، اكتب لي نصرو خويا، اكتب لي القصة الخوا حبست. والله لا عشتها معاه مالك، والله غنديرو في يوتيوب، غادي يشوف غير compte يوتيوب، غادي نديرو compte وان شاء الله والقصه تاعو يحكيها في يوتيوب ونديرو compte، ويبقى اللي يبغي يحرق يسمع قبل ما يحرق. بات. bateau ويروح. الناس كاع ويروح. الناس كاع même dégoûté الناس، والله العظيم راكم dégoûté. نصر الدين. بارطاجونا، ديروا j'aime contre على العديان، les j'aime contre على اصحاب المشلوق. المهم على بالك شكون المشلوق. هيا بارطاجونا خاوتي، بارطاجونا ال live 5 300 يطلع 500 ال live 600. هذيك histoire vraiment تستحق les j'aime وتستحق ال partage non stop، non stop. خاوتي طلعوني، انا ننجم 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 ننجم. دابا نطلعوكم كاع خاوتي، كاع نطلعوكم. ديروا لنا غير les j'aime، ديروا لنا غير les j'aime خوتي وال partage. نصرو اكتب خويا، اكتب. نصرو زعفتوه والله غير زعفتوه. السلام عليكم. السلام عليكم اخونا واحد اخر. توني جاسوس انايا. هذه ما كانتش انا نحكي عليك 10 خلاص الجاسوس هذه. بارطاجونا. لا ما سمعتش. الله يفتح اودي، ما شاء الله les histoires هنا. Non mais بغيت نقول لك هذا supprimer la page، سمعتها جيت فرصه. سيبريمي هذا نصرو. علاش؟ انا بي سينيالو، انا كمل الله ما سيبريميها. انا ما عشان ندير ال page، انا ال page تخدم عليا. Non، ال page دايرها بيناتنا pour un plaisir. فود بلادي يجي يحكي لي قصه، انت شغل الناس مش عاجبتهم كي يحكي في l'histoire. انا page اسمعها خاوه، غادي نقول حاجة ماشي نسوق عليكم ولا اعوذ بالله من كلمه. حنا ال page هذه مش تخدم علينا. حنا في اوروبا الحمد لله ما خصنا والو. هذا ال page دايرينها بيناتنا باش نضحكوا وباش نتعرفوا بولاد بلادنا و des قصص vraies، الحراقه كيجوا ونعاونوا ناس. وكاين ان شاء الله غدوه عندكم جديد وما عندكم. غدوه نديكم واحد البلاصة هنا في مونبلي عند واحد الحراق. وديروا j'aime la page. ديروا j'aime la page. وديروا partage. خلي محمد يكمل، خلي محمد يكمل. غدوه ان شاء الله نديكم واحد البلاصة في la ville هنايا عند واحد ال mineur عنده 17. انا عدت واحد البيت اللي راقد فيه وتشوفوا الناس كيفاش عايشه في فرنسا، في اوروبا. جا نصرو دار زيرو ديال. ها هو نصرو، جا نصرو. بارطاجوا خوتي نصرو. هيا نكملوها في الباطوات، كنا في bateau نطلعوها 500 ان شاء الله، الله يطلع 500. هذه والله غير مزيان، ما طلعش كاع مزيان. على نصر الدين. على نصرو. كذبت والله ما كذبت. dégoûté dégoûté بيبكي اجمع، بيبكي السيد والله العظيم. والله تنبكاني كاع حق الرب. لا ما يبكي تفكر. معليش معليش ربي. Normal نصر الدين، نصر الدين normal يا نصر الدين، نصر الدين. هذا بكاني نازل الخوف. نصر الدين، نصر الدين. Oui خويا oui. Normal normal. انت المهم عشت الحمد لله وربي فتح عليك وفرج عليك وراك بخواطك وتشوف رجال وتهضر مع ناس وعرفت رجال، وهذه هي الدنيا دايرة كيما هكا. ابتلاء من عند الله. وهذا هذه هي الدنيا كيما هكا. نصر الدين كيف بغا يدير؟ بغا تسيبها كاع صفراء وحمراء وبيضاء؟ هذه هي، كاين ال blanc كاين ال noir كاين. كنا كنا نصر بك حنا كاع، حنا كاع تميزرنا خويا نصر واش بك، حنا كاع تميزرنا وكاع والله العظيم حتى انا شفيتني نكذب عليكم. ما يبغوش الصح، ما يبغوش الرجال هذو. هذو يبغوا، هذا ما يبغوش، هذا يبغوا صحاب الكيلوطات. C'est bon، انا نقول هذا ما يبغوش الرجال. خلينا نهضر محمد، ما يبغوش الرجال، ما يبغوش كراجل كيما كتحكي وتقول وكيف صارت حياتك وكيف تميزت. هذاك مدام كنا كاع نبارطاجوا لها وبعدا privé و je t'aime ومنا ومنا. كي يكون راجل كيما انت كيما هكا ما يبغوش صراحه. حاشا الرجال، سمحوا لي، حاشا اللي معنا من الصباح، ماشي نهضر على كاع اللي معنا في انا نهضر على اللي سينيالو فينا. Attention ما تدوهاش عليكم هذو اللي سينيالو فينا. علاه؟ زعما هذه باجا باجا يحكي بحياته يا الرب كيصال زعما غطو tellement اثرات وراه يبكي. والله غير ميتي دموع خرجوا لي يا جماعه. ماشي زعما كنعلبوا هاد la page كاع، ماشي تعطيني الدراهم la page الحمد لله، ماشي نزقوا عليكم ولا كاع. حنا اللي معنا الحمد لله كاع بقوقتنا وكاع نخدموا وكاع لاباس علينا. صح خوتي كاع تمجرنا صح. حنا نعرف قيمة الميزيريه كي جينا اوروبا ما جيش باش نضحكوا ونضربوا ونشربوا شراب ونسنيفوا الغبرة وفهمت. جينا نخدموا وخدمنا وصح والحمد لله، الحمد لله كاع بولا معنا هنا الحمد لله كاع بولادهم الحمد لله. كاين الناس عم بالهم اوروبا ضحك، اوروبا مش ضحك. بين نصر نصرو عاود اكتب لي، عاود اكتب لي خويا الله بارطاجونا ال live خاوتي، طلعونا ال live bien باش يسمع. انا اقسم بالله غير زعما la vérité دموعي يخرجوا وحدهم خوتي بلا ما نحس والله العظيم زعما la vérité. بارطاجونا خاوتي، بارطاجونا ال live les hommes نصر والله غير vrai histoire واش صار يا جماعة. والله هذا يسال 1000 2000 ها مالك. شوف يهضر مع شوف التقاليد تاعنا حتى استراليا، هاي التقاليد حتى استراليا. يهضر مع مرته بالعربية بشنويه، يجوز بشنويه يهضر معها بالعربية. وربي عطاه الجمال، عنده زوج بنات. بارطاجونا ال live وديروا لنا les j'aime. انا والله la vérité بكاني قسما بالله. اي avant tout احنا رجال صح يا جماعه، بصح عندنا قلبنا tellement احنا رجال يغيظونا رجال. هذه هي، هذا مكان هذه هي اللي تسمعوها مليح. نصرو اكتب لي خويا، اكتب لي، كمل القصه. ولا نصرو، رجع نصرو، demandez كاع نصرو، كتبوا لنا كاع نصرو. كاع نصرو، كاع نصرو. اي كاع نصرو و les j'aime وال partage، كاع نصرو، كاع نصرو، نصرو، الله اكبر، نصرو كاع، كتبوا لنا نصرو كاع، كتبوا نصرو كاع. وعليكم السلام خويا. سلام خوتي، سمحوا لنا parce que ال live. السلام عليكم، السلام اللي ما قلنا لهمش السلام، ورانا vraiment ما هذا live، هذا live.